Bon، اعزائي المشاهدين، انا اليوم باش نحكي على حاجتين معناتها قلقوني، معناتها باش نحكي على حاجتين معناتها بخصوص غاية الزعلوني وال polémique هذه اللي صايرة ومعناتها وحكاية هذه الكل. Bon، انا باش نوجه رسالة لجمهور الترجي التونسي: انتم علاش عملتوا هكاك؟ هل ندارا الهدف نتاعو هو اللي استفزكم او الاحتفالية نتاعو؟ او وزيد نحن راهو كفريق، كفرقة تونسية، راهو الكل راهو معناتها مجموعة واحدة، راهو باش نكون في علمكم، والكل معناتها رانا معناتها نحبوا بعضنا راهو. اما الفاصل عملها جمهور الترجي التونسي مع غيث الزعلوني راهي فاصل ليست رياضية وليست أخلاقية وليست معناتها فاصلة معناتها بتاع روح رياضية. توتو الترجي التونسي تربح فينا بابا برشا مرات، ما عملناش ردة فعل، الجمهور بتاعنا ما عملش ردة فعل، ما عمل حتى ردة فعل. Donc هذه deux. انا نحب نوجه رسالة للصبري اللموشي ونقول له: يا سي صبري، علاش انت ما عيطتش زوز لاعبين ممكن يكونوا معناتها موجة إيجابية في المنتخب التونسي، اللي هما محمد الصادق قديدة، محمد الصادق محمود وغيث الزعلوني؟ Bon، اظن ثلاث حرمتهم معناتها. Donc معناتها تشكيلتك هذه معناتها ككل فيها بعض اللاعبين اللي ما يستحقوش يمشوا معناتها الكأس العالم الجملة، ما يستحقوش، ما همش مؤهلين لا معنويا ولا بدنيا ولا ذهنيا، ما همش مؤهلين باش يمشوا الكأس العالم. انت حبيت تمشيهم كأس العالم علاش؟ انا نحب نسألك السؤال هذا: علاش تمشي في لاعبين؟ انت كمدرب المنتخب التونسي علاش تمشي فيه؟ Bon، تو انت مشي لاعب من division deux في الدوري التونسي ومخلي لاعب يكور في باريس سان جيرمان، ونعرفك راك عيط برشا جوارات راهو من division 2، division 3 و division 4، ومخلي جواراتك البر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقائمتك غلطة طول، صحح فيه هاي.